أنت رصح أنا قداي جيجنا إخنا قرأك أنا ما جيجنا أيه حواتي كلت حواتي يومرعو نوبي تلوجيني أتولو خنا قرأك حنت براريا عسرت أخلتش خفيلة متى مسخنا عطرت على الله خنا قرأك أنت قشاشة أنت صدي نسخن تايمي يلا كاستي أنا قداي جوزي حمية تسكر نعلتي ورق إيش اللب أخواتي كلت أخواتي ورق إيش اللي ما نوبي تيسعن حمشتن شحيبة تلوجين أتيلو أنت بكع شاط قالوا أنت ددب أنت فارا أنت دونقورو أنت مهيم كده قالت نفرس كانبر أنت نسخن من كتتصرفوا سندمك نسخن زي تصرفوا سبب لك هذه نسخن هلك أيمان نقول هاريا زي تنخ وسبب لكم لا تتين قال مري قرنت على زبالتك كيلو مزام سمندي هلك أيمان أنت قحاف أنتم قحافات أنا ولا أوريك كيف هذا ديالك زين. هي لا يقول لك يوم الدين